नहमदुल्लाह अल्लज़ी खलक़स समावातिल उला व नशकुरुहु दाइमन अला फज़लिहिल जला सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अय्युहन नास इन्नना हज़रना लिहुसूलिल इल्म व लिहुसूलिद दीन व लिहुसूलिल किताब ولحصول الدين الآخرية ولا نعذر الناس الدنيوية والرغبية وأعمال الدنيوية، إننا هدرنا بالجهد. أيها المسلمون، في يوم من الأيام سئل الشيخ مفتي محمد رضوان الغازي القاسمي الكلندري: يا شيخ، ما هذا الجهد؟ أما تعلمون؟ قال الشيخ: بالجهد. فقال: إن الجهد هو مفتاح النجاح لأي مشروع، فيجب على كل إنسان يريد التقدم والتطور في حياته أن يبذل قصارى جهده في تحقيق أهدافه السامية. وقال: ويصل ليله بنهاره ونهاره بالليل في الحصول على النجاح. وقال الشيخ للجهد: إذا كان الإنسان ذكيا وفطنا ولم يكن مجتهدا لا يجب أن يصير ناجحا عاجلا أو كاملا. وقال أيضا: إذا كان أحد غبيا وهو